لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا بإذن الله وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه قال عليه الصلاة والسلام ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم ومتعلم وقال عليه الصلاة والسلام كن عالما أو متعلما أو خادما أو محبا ولا تكن حامسا فتهلك وقال عليه الصلاة والسلام العلماء ورثة الأنبياء والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما أو كما قال عليه الصلاة والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأرضاهم علي وفاطمة سيدة أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله عنهم من جميع الصحابة أجمعين. الله في أصحابي لا تتخذوهم عرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحب ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم فخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا أحل المشكلات اللهم يا رفيع الدرجات اللهم يا خير الناصرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من حذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم دمر ديار الكافرين اللهم دمر ديار المشركين اللهم دمر ديار المنافقين وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وتجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.